مساء الخير عليكم. واش راكم؟ واش راه تكونوا كامل بخير وعلى خير؟ الا راكم مع الصباح نقول لكم صباح الخير، ولا راكم على العشيه نقول لكم مساء الخير. في هاد النظره هادي الشابه هادي تاع النوار تاع الازهار، شوفوا لا ناتور شحال شابه، يعني اون بو با سون باسي. شوفوا هنايا عندي القرعه تاعي، القرعه تاع الحبال. فوالا هنا كانوا طاوها لي فوالا غرستها راهي بدات تجيب روحها. مي مالوغوزمون دون ان بو سي با فاسيل، لازم لها الارض. فوالا هاي ليك هنايا. شوفوا هنايا انا نحب نكتبش عليكم. هنا هاد القطيفه هذه تاعي، جو لادور فريمون، جو لادور. شوفوا هنايا واللي عنده هاد لا بلانت هادي عنده كنز، فريمون عنده كنز. هذا سي لا نوي فيغا. فريمون هادي كي شوط واحد عنده ان بوي دو بترول في دارو. راكم عارفين بلي هاد النبته هادي فيها بزاف الفوائد، يديروا بها سورتو لو كوسميتيك، يديروا فيها يعني با مال دو تروك. شوفوا انا تاعي هكذايا، مازالت ما دارتش هذاك لو جيل تاعها. مي كوميم انا كي نمسها هكذا يعني علي نحسوا فيها. وشوفوا هنا لو غوزيي تاعي هنايا مازال ما نورش بيان سور. مي وشنو يحب الماء بزاف. فوالا دونك نبداو الفيديو تاع اليوم ان شاء الله. هي وصفه سهله اقتصاديه و en plus de ça elle est très riche. فوالا هي الباذنجان. الباذنجان كاين بزاف الناس هكذايا ما يحبوهاش، وبيان تروح لهم تغيب لهم تقول لك انا كيفاش راح نطيبها، ولادي ما يحبوهاش سورتو هذيك المقليه هذيك سي فري شويه ثقيله. مي هنا شوفوا هذه الوصفه هذه نعطيها لكم، الي فريمون تري بون، حاجه روعه. تقدروا ديروها هكذا كوم اون اونطري، وبيان هكذا ديروها سورتو كوم اون اونطري في رمضان، سورتو بون في رمضان. اي الي تري بون، يعني ما عندي ما نهضر. جربوها. هي كاين يقولوا لها زعلوكه، كاين لي هي نورمالمون زعلوكه. بون واش يلزمنا في هذه الوصفه هذه اللي سهله ماهله اقتصاديه، سي الا بورتي دو تو الموند. دونك اللحم وكاع هذيك بون سي اوت شوز. شوفوا هنايا بون واش راح ديروا، كي لازم لكم 3 حبات كيما انا درت 3 حبات هكذا تاع الباذنجان، كانوا فخي كيما جبتهم من المارشي، كيما ديريكتومون درتهم كيما راكم تشوفوا هنا في الطاجين. درتهم هكذا في الطاجين يتشواو هما 3 حبات تاع طوماطيش، ونخليوهم يشواو بيان كوم يفو. شوفوا هنايا من بعد كي تشواو كاع جبتهم درتهم هكذا دون اون اسيت، وقطعت هذيك الباذنجان غير صغيره مع هذيك الطوماطيش تاعها. مي اتونسيون البنات ما يلزمش تخلطوا في هذه الوصفه هذيك، باش واحد يدير لا كريم فريش ولا يدير دو فروماج ولا نو نو نو، رايحه تخسر لكم كومبليتومون هاد لا روسيت هذه. دونك ديوها كيما راهي، كيما كانت تاع زمان. يفو با واحد يخلط في لي روسيت، سينو يروح لهم كامل لو غوت تاعهم، ويروح لهم هذاك لو شارم هذاك مالوغوزمون. فوالا سورتو هذوك اللي يعرفونها، اللي يعرفوا هاد الوصفات هذه، لو كان غدوه بون تعرضوا الناس ولا ديروها وديروا لهم دو فروماج ولا كاسكو vous allez mettre je sais pas quoi dedans، ولا بيشاميل ولا جو سي با. دونك يفيقوا لا فا تري اتونسيون، لازم ديروها كيما راهي. شوفوا هنايا دونك واش ندير لها. هنايا درت لها الثوم اللي هي صح تحب الثوم، انا درتها في الاوريجينال، يعني ما زدت ما نقصت فيها حتى حاجه ميم كاستيون دي بيس وكاع لي زيبيس تاعها. يفو فيغ تري اتونسيون ديروا لها لي زيبيس تاعها، ما تزيدوا ما تنقصوا. Voilà, حاجة كي تكون original, il faut la garder dans son originalité. Il faut pas mélanger, il faut pas la faire changer. Surtout les recettes ردوا بالكم quand نبداو نخلطوا فيهم وكاع، يعني ils vont perdre de leur nature, de leur charme. هي وصفات هادو كي داروهم زمان وكاع، يعني ça a été vraiment bien calculé, ça a été vraiment bien contrôlé. اللي داروها c'était pas comme ça. دونك حنا لازم نتبعوا هذيك لا روسيت، ما يلزمش نقصوا ولا نزيدوا فيها. دونك واش يلزم لها سكنجبير، وديروا لها القزبر كما راكم شفتوا، السكنجبير ويزيد والعكري باش تجيكم شويه حمار. وكما نقول نعرفوا حنا سكنجبير يعطي نقو وراس الحانوت. فوالا ما تزيدوا ما تنقصوا.
بون باش تحبوا ديروا لها شويه كمون ولا سي تري تري رار، مي هي ما تحبش الكمون. و فوالا ديروا لها هكذايا مغرفه هكذا تاع طوماط كونسونطري. والدرسه هي تحب هذاك واش تحب، درسه و ان بو طوماط كونسونطري هكذايا. والبنات هاد الوصفه هادي ما تندارش لا بالزبده لا بالسمن لا بزيت هذيك الويل دو تابل. هاد الوصفه هادي يلزم لها زيت الزيتون، لويل دوليف. دونك فوالا من بعد ديروا لها هكذا ان فيلي ولا يعني فوالا واحد عينو هي ميزانو. شوفوا هنايا لازم نديروا لها زيت الزيتون ونخليوها هكذاك واحد ان كاردور ولا 20 مينوت ترتاح. تخليوها هكذا تشرب كامل لي زانغريديون تاعها باش نديروها هكذا تكتك غير بالعقل فوق النار. اتونسيون ما ديرولهاش النار قويه وما ديرولهاش الماء. هذه ماشي وصفه اللي واحد يروح يدير لها الماء ولا يديرها تغلي ولا ديروا لها جو سي با سكو فوزالي ميلونجي. ما ديروا لها والو، خليوها هكذا تكتك غير بالعقل. حتى ولا شفتوها لصقت لكم شويه ديروا لها غير هكذا نص كاس تاع لاتاي تاع الماء وخليوها تكتك لكم غير بالعقل. هذه ما تطلبش بزاف الوقت تاع الطياب باسكو ديجا راهي طايبه. خليوها هكذا واحد 15 مينوت يعني ربع ساعه هكذا فوق النار وخليوها. كانت واحد الريحه ما عندي ما نقول لكم، كانت واحد الريحه جو فو دي با. راهي هنا دركا اون سو مومون ميم راني نديرها لكم ودركا راني نبوستيها في اليوتيوب وفي انستغرام ان شاء الله تبعوها وتشوفوها. فوالا هاي ليك هنايا طابت جات في ما اروع ما يكون. الريحه نتاعها كانت ما شاء الله. طيبوها كيما راهي، ما تزيدوا لها ما تنقصوا لها. البنات نقول لكم ربي يتقبل صيامكم ويتقبل صيامنا. نقول لكم بقى على خير، يا الحرين يا الحرات.